السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي عالم حياة للطبخ والصحة والجمال. نتمنى من الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. واللي كيزور قناتي اول مره كنقول ليه مرحبا به في القناه ديالي. كنتمنى من الله يكون عند حسن الظن ديالو، واللي دخل القناه ديالي ما ينساش يدعمني بلايك، وما ينساش يخلي لي تعليق، وكذلك يشارك في القناه بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب ولا ابوني. واليوم ان شاء الله بالنسبه للفيديو ديال اليوم غادي يكون خاص حول السعال او الكحبه، او باش ما تجيناش كحبه بالنسبه للناس اللي كيكونوا عندهم مشكل ديال امراض مزمنه وكيبغيو شي دواء او لا شي مكمل باش كيعاونوا به على قبل داك الكحبه ولا السعال اللي عندهم، وما كيبغيوش ياخذوا المواد الكيماويه او لي زونتيبيوتيك. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو اللي ان شاء الله غادي ينفعكم بزاف، وهكا كتوضح لكم بعض الامور، وحتى ماشي غير الناس الكبار، حتى الناس اللي الناس العاديين ولا لاج عادي، وكذلك بالنسبه للاطفال ابتداء من عام. اليوم جبت لكم واحد الادويه او لا مكملات غذائيه خاصه بالسعال. لمكملات غذائيه طبيعيه 100%، ما فيهاش لي برودوي شيميك نهائيا. انا شخصيا كان كونسيا او كنصح بها الناس اللي كيجيو عندنا كيبغي شي حاجه ديال الكحبه وما كيبغيش ياخذ ادويه فيها المواد الكيميائيه كيميائيه. كنحاول ننصح ما امكن بهاد المكملات اللي كيكون فيهم المواد الطبيعيه. غادي نبدا لكم باول حاجه هو هاد دوسيفوكس. هذا هو فيه جوج دو فورم، يعني فيه سيرو وفيه فانيد اللي كيتمص. هذا خاص بالحلق، وخاص كذلك بالكحبه اللي كتكون ناشفه او لا كتكون عامره معها الافرازات. ودابا مع هاد الحمله ديال الكورونا راه كيتقدروا يتخادوا حتى كمكمل هذاك الفيديو اللي كنت درت لكم قبل باش تقويو المناعه. راه حتى هاد المواد باش مصوبين فيها الزعتر، فيها الميليس، هادو كلهم مزيانين هذا المناعه، كيقويو المناعه وما كيخليش هذاك التعفنات في المسالك التنفسيه ولا في الحلق. كيخفف منها، ما كيبقاش ديك الكحبه بزاف، سيرتو الناس الكبار اللي كيبقاو كيكحبوا بزاف حتى كيبغيو يغلطوا. وبالنسبه لهذا اللي كيكون عنده مشكل ديال الحلق، اللي كيكون مجروح ديال الحلق ديالو، ما كيبغيش مثلا شي دواء ولا لي زونتيبيوتيك، يقدر ياخذ غير هاد لي كومبريمي. هادو راه مزيانين حتى اللي كيكون عنده مشكل ديال البحه، كيبقى كيمشي ليه الصوت. كذلك هاد لو سيرو كما قلت لكم راه يتخاد حتى الناس اللي كيكون مشكل عنده ديال السكر ولا الطونسيون، لانه ما فيش السكر، راه ما فيش السكر وما فيش شي ماده اللي كتطلع الطونسيون. وكذلك يقدروا ياخذوه حتى الوليدات الصغار، علاش لا. بالنسبه للسير هو اللي يقدروا ياخذوا الوليدات الصغار ابتداء من عام. هما ما كاتبينش فيه لاج ابتداء مناش، ولكن مادام انهم اطفال يتخادوا من ابتداء من عام. راه مزيان حتى هو كما قلت لكم الكحبه. وكاين هاد تودكس، هذا ما فيش الكحول وما فيش السكر، حتى هو طبيعي 100%. يعني كنصح به، انا شخصيا كنصح بهذا بزاف، كنصح به لانني جربته هذا ابتداء من كما قلت لكم من عام. بالنسبه للناس اللي كيكون عندهم مشكل ديال الطونسيون ولا السكر ولا حتى اللي كيكونوا يديروا لا شيميوثيرابي، راه مزيان ليهم، يعني ياخذوه واخا بلا استشاره طبيه يقدروا ياخذوه، يعني ما غاديش يخافوا منه. وكذلك كاين هاد انغويكس، حتى هو مزيان، حتى هو فيه لوكاليبتوس والبروبوليس. الناس اللي كيبغيو شي حاجه طبيعيه، حتى هذا كنصحكم به. فيه البروبوليس معروف بزاف، البروبوليس اولا حبوب اللقاح مزيان المناعه. ماشي ضروري ان الانسان يكون مريض باش يقدر ياخذ هاد الادويه. سيرتو في هاد الفتره دابا ديال هاد الامراض،
او في هذا المرض اللي كيدور دابا ديال كورونا، راه هادو خاصهم يكونوا عندنا كاحتياط. يعني الانسان يحطو عنده في الدار ديالو. ومثلا بحال هاد لي كومبريمي راه يقدر يبقى ياخذ كل نهار وحده كتقوي المناعه. علاش؟ لانها فيها الكاليبتيس، البروبوليس، هاد الايكيناسي والجنجومبر، هادو كلهم مواد اللي كيزيدوا من المناعه ديالنا، ما كيخليوناش نتعرضوا هاد المرض ديال كورونا. وعندي واحد التوضيح بالنسبه هاد المرض ديال الكورونا اللي خاص بزاف الناس يعرفوا وبزاف اللي خايفين منه. قلت هاد لا فيديو ان شاء الله نوضح لكم واحد النقطه اللي كنت ما شرحتش لكم قبل في لا فيديو ديال كيفاش نقويو المناعه ديالنا. بالنسبه هو فيروس كباقي الفيروسات، يعني الانسان ما خاصوش يخاف منه. يعني اي واحد يقدر يتصاب به، غير الحده ديالو كتختلف من شخص الى اخر. علاش؟ كاين اللي عنده المناعه قليله بزاف، راه غادي فاش غادي يجيه الله يحفظ كيجيب واحد الخطوره صعيبه. اما بالنسبه للانسان اللي عنده الحمد لله مناعه قويه وكياكل مزيان والنظام الغذائي ديالو مزيان وما كيعاني حتى من شي مرض، راه ما عنده منه شي خوف، راه غادي يجيه كوم من غريب عادي. يعني بحال حاله ديال الزكام ولا ديال الرواح، عادية جدا. يعني كتمر، غير هي كتكون شويه صعيبه واحد الفتره. وفاش كيتخادوا الدويات ديالها ما كتمشي. يعني فاش كتخاد مثلا بحال هادو ولا هذوك لي ساشي اللي كنت وريتكم ديال ايفيرنكس، بحال هادو راه حتى هما ديال الامراض الموسميه، هما مكتوبين هنايا سواء لا غريب ولا لوريم. وبالنسبه واللي بغيت نقول لكم عاوتاني واحد التوضيح بالنسبه للناس اللي ما عارفينش، هو انه ملي كيكونوا الفيروسات ما كيتخادوش لي زونتي انفلاماتوار بحال لاسبيجيك لاسبيرين، هذا ما كيتخادوش في فتره الفيروسات او سواء كانت كورونا انفلونزا كما كانت، ما خاصوش تخادوا لي زونتي انفلاماتوار. ولا مثلا لي بيبروفين حتى هو ما كيتخادش في هذه الفتره. من الاحسن يتخاد بحال الباراسيتامول، هادو لي انتي بيريتيك كيتسمى انتي بيريتيك ولا مخفض الحراره، ما كيتخادوش الاخرين. ومن الاحسن يكونوا ماسوسي معاهم لا فيتامين سي، يعني يكون الباراسيتامول بليس لا فيتامين سي. وان شاء الله ما غادي حتى واحد ما غادي توقع عليه حتى شي حاجه. وكنتمنى من الله ان لا فيديو ديال اليوم تكون خفيفه على قلوبكم ونكون فدتكم ولو بالقليل. وما كرهتكمش بارطاجيو هاد لا فيديو ديال التوعيه مع الناس اللي كتبغيو هكا يكونوا عرفوا غير القليل على بعض الادويه او بعض المكملات الغذائيه اللي غادا تنفعهم، سواء تنفعهم هما ولا وليداتهم ولا الناس اللي كيحيطوا بهم، يقدروا يكونسيوهم بلا ما يحتاجوا كاع يمشيو للطبيب. الا كان مثلا غير كحبه عاديه ولا شي رشح عادي، يعني ما كيطلبش انه يمشي حتى للطبيب ودير واحد الكونسلطاسيون. يعني الله يحسن العوان، كاين اللي ما عندوش باش يمشي حتى للطبيب. واللي خصاتو حتى شي اي استشاره مرحبا. انا راه الاشاره في اي وقت اللي غادا نعرفها غادا ننصح بها الناس اللي كنعرف. وكما قلت لكم قبل، انا بشهاده الزملاء ديالي وشهاده جميع الناس اللي محيطين بيا كلهم كيعرفوني انني كنعطيهم استشاره طبيه كتكون الحمد لله في يعني موفقه، وعمرني ما خيبت لهم الظن ديالهم. وهذا هو النهايه ديال الفيديو ديالي. نتمنى من الله نكون خفيفه على قلوبكم. وبطبيعه الحال اللي عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني بلايك، وما تنساوش تبارطاجيوه مع الناس اللي كتبغيو والاصدقاء ديالكم ولا ليست اللي عندكم في الواتساب. وما تنساوش تخليو لي لايك، وكذلك تشتركوا في القناه بالنسبه للناس اللي اول مره كيزوروا القناه ديالي. ما كرهتكمش تزيدوني حتى نتوما ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وبسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.